قصيدة في مقام سمو الأمير عبد العزيز بن خالد بن ثامر آل سعود حفظه الله، وأقول فيها: من يوصل لي كتابي إلى كف الزعيم، قبلة الشعر الحقيقي وللمبدع يموم، سيدي الأعظم وترسانة المجد العظيم، يا الأمير اللي تزعمت سادات القروم، عبد العزيز بن خالد مسيره مستقيم، هيبته عليا وجاله على الطولة سهوم، قوة ينصر بها العرب والدين القويم، ابن ثامر حاز باسمه واخذ خير القسوم، ابن سعود اللي يتسموى فهو حقا مقيم، وانت نوب ها هنا فهو سردال قوم، من يوصلني العرشه بشعر ما يهيم، عارف ممشاه وانهام بالعرف مخطوم، صاحب السمو اسمح لي اجيلك كليم، بعد ما اقريك التحية ترالي بك لزوم، سيدي ولي الشرف في ذكر وقت قديم، يومني والشعر في ظل عرشك ومخدوم، أنت يا خطابي الطبع والفذ العديم، بالتواضع يا ابن الأمجاد جريت العموم، احنا في الحلم يا سيدي وانت الحليم، قيس بن عاصم كمياك في اليوم الزحوم، زبرقانية تبجح تبجاحك هميم، وافتخارك بالملوكية أصلا للسلوم، فيك من حكمة قس بن ساعدة وانت الحكيم، من ذكاء عمرو وذكاك المزكى لك هدوم، للوفا كنك لبن عادية وانت الحشيم، بالجروة لبن يوسف تقول يا أمير توم، وبالكرم ورثك خالد عطا كف كريم، الأرض خلق الله وكفك تقل كنه غيوم، عبد العزيز أنت رحمه ولك قلب الرحيم، مالي إلا أقول يلا عسى عزك يدوم، واسلم وتسلم ضيوفك وانا لساني سليم، بالتحدث مع سموك وغير اليوم يوم. مانع بن شلحاط.